خش بحساباتك كلها عند عنوتة. نورنا واحد طبعا، كلنا واحد، كلنا واحد، كلنا واحد طبعا. من فضلك يا هاشم خش بحساباتك كلها عند عنوتة، وعند رزان، وعند رزان برضو أختنا. جبر الخواطر على الله، كلنا واحد زي بعض، وجبر الخواطر على الله. منور يا عنوتة. والله مش عارفة هو يسوي بس مباشر عنوتة يا إبراهيم. بيفتح بس، بيفتح بقى. أنا كنت عنده النهاردة. أخي إبراهيم نسخت رابط قناته على راسي بوجع عيني، بدي أطلع بعد شوية وأعمل من حساباتي كلها. تمام تمام. طب يعني مش هترفع البصمات؟ طيب يعني راسك وجعك؟ ماشي ماشي. راسك وجعك مني؟ راسك وجعك مني يا هاشم؟ ماشي ماشي يا هاشم. ولا رفعت بصمات ولا حاجة وجاي راسك وجعك. ماشي. منور الكوس اسمه هاشم يا رزان، الكوس اسمه هاشم. الكوس ألف مبروك. 130. 130 ايه؟ مش فاهم. بنورك أختي رزان، كيف كيفك؟ تم عندك، تمت أفراحك يا هاشم. كلنا اخوات يا جماعة، وكلنا بنساعد بعض. كلنا اخوات وكلنا بنساعد بعض. منور هشام، هي تقصد هاشم. من رزان، تسلم ايدك، تسلم اختي الغالية عن اخي الغالي عنوتة. هاشم منور اخويا من عنوتة. طب ما تطلع منصة عنوتة، نزلت ليه طيب؟ خليك يا حبيبي على المنصة، منورني. اطلع اطلع يا عنوتة، تعالى اطلع اطلع، سمعنا صوتك يا عم الجميل، اطلع سمعنا صوتك. انت من وين هاشم؟ هذا وجهي واجبي يا اخويا هاشم. انت كلك واجب وكلك رجولة، انت كلك واجب يا عم، انت كلك واجب وكلك رجولة وكلك شهامة. حبيبي الله اه يسعدك، هذا من طيب أصلك. والله العظيم كلك واجب وكلك شهامة وكلك رجولة، وتسلم يا حبيبي، حبيبي الله المستعان، هذا وتسلم كل واجب أهل يا أخ إبراهيم. السعودية. أولا أنت زرتنا وما قصرت، فنحن إن شاء الله ما نقصر معك. حبيبي حبيبي حبيبي، وأتمنى أتمنى نكون أخوات وأصدقاء دايما، إن شاء ونود الله إن شاء بعض الله ما دايما. نكون ما نكون آخر مرة نلتقي مع بعض. ليا الشرف، أقسم بالله ليا الشرف. والله حبيبي أنا أتشرف أكثر قسم بالله. اتعرف بقى على اخواتك على الشات واتكلم معاهم. السلام وعليكم عليكم، السلام أخباركم ورحمة يا الله أخواني وبركاته. وأخواتي الغالين؟ يا منورين اسم اسمر، اسم. نورت يا اسمر. بطلع ارفع بصمات واروح انام. اخي ابراهيم نورت يا اسمر. ماشي، حضورك اهم من البصمات يا اسمر، والله نورتني نورتني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نورت اخي من هاشم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته من رزان. اتفضل اتفضل يا عنوت، انا اسف، اتفضل. حبيبي يا أخوي إبراهيم، يعني مو زعل ولا شيء، أنا أسمع التوت وعادي، الشباب منك مقبولة عنوت. والله فرصة سعيدة إني أطلع من منصة الأخ إبراهيم، وشكرا على هذه الاستضافة الجميلة. والله هذا نورك يا أخوي هاشم القالي، الله يسعدك. وأنت من أهل الخير يا رب، نوم العوافي يا رب يا أخوي هاشم. وانت من اهله يا هاشم، وانت من اهله. والله المنصة منورة يا عنوتة، اقسم بالله. حبيبي الله يسعدك، والله هذا من اقسم طيب بجلال أصلك. الله منور الدنيا، وليا الشرف ان اخويا عندي، حبيبي ودايما الله يسعدك. اتشرف بيك حبيبي. حبيبي الله يسعدك يا رب. وكيفكم، كيف أموركم؟ الحمد لله الحمد لله والله بخير. والنعم منك يا أخت رزان، والنعم بأهل العراق، والنعم بكل الدول العربية والأجنبية. وربي ينصر اهل فلسطين يا رب. اللهم ربي آمين يا ينصر رب. اهل اخواتنا يا رب. أنا أخوكم عتوت، اسمي الحقيقي عادل ولا عاتق، كله اسم. اسمك فمن ايه؟ عادل؟ اليمن، ساكن طب حاليا في ما اقول لك السعودية. عادل يا عم، احسن، عادل احلى. عادل عادل ولا تزعل يا أخ إبراهيم. انا هندهك عادل، مش ليا دعوه حبيبي انا. حبيبي، أي شيء يجيب منك حلو يا أخ إبراهيم. حبيبي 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 حبيبي. ايه طال عمرك، ايه طال عمرك يا اخت رزان، الله يحفظك يا رب. انا من اليمن وحاليا انا في السعودية.